يبا اشعبو بوردون بوردون يبا اشعبو يبا اشعبو يبا. ويعه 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 ابوي ان شاء الله ويعه. ايش تبي يا مفتل الطاير؟ ايش عندك؟ يبا لحظة خل اخذ نفسي وابلع. عساك ما اخذت نفسك ولا بلعت، ايش عندك الصاير؟ اقول لك يبا كوني وانا جاي يميت مر. مريت يم مريت يم مريت يم يبا بيت، كان سمعت ريحه هناك. شميت ريحه، سمعت شميت ريحه. متى وانا علمك شميت؟ قول لي. شميت ريحه اكل. ايه يبا الاكل واصله ريحته اخر الشارع. زين قول لي قول لي عند منو؟ ما راح اقول لك، بعلقك يبا. يقول لك عزيمة 15 16 17 متر، ما في مغز ابره حق القلاص يحطون داخل القلاص. إيه عند منو؟ قول لي. يبا عند الاكل بالصفره ما طبه ولا ما لذ ما طب الطير، الاكل لذة وطاب. لذة يبا. قول لي قول لي. عند منو؟ عند التاجر مال الغنم ابو صالح. ما عندنا تاجر ابو صالح، هذا اللي عندنا تاجر الغنم ابو صادق. ابو صادق ان شاء الله يبا ابو صادق. يقول لك صفرة مو صج يبا. يلا يلا قوم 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 خلينا نمشي. يلا يلا. لحظة يبا غسل ايدنا، شو السالفة؟ يا عمي اي تغسل ايدك؟ روح خل نروح قبل لا يبلشون الاكل. ايش فيك انت؟ هذا يقول لك ابو صالح ابو صادق. ابو صادق. ابو صادق يقول اذا عازم اربعة يحط اكل حق 8. والدي ساردها. قوم يلا.